مجرمين، شركات المحروقات مجرمين. رئيس الحكومة اللي في نفس الوقت هو مالك احدى اكبر شركات المحروقات في بلادنا، ما عمره كان خصو يكون رئيس الحكومة. اولا مجرم، ثانيا واتحمل مسؤوليتي في هذا الشيء اللي كنقول، مجرم في حق هذا الوطن. عرفتوا علاش؟ خلال سنوات اتكلم، راه ماشي شهر ولا شهرين، سنوات وهما كيشريو المازوت الروسي بثمن تفضيلي، لان ذاك المازوت الروسي كان عليه حصار اوروبي امريكي، دول اوروبا كلها وامريكا ما كانوش كيشريو المازوت الروسي و l'essence الروسي والكيروزين الروسي، ما كانوش كيشريوه، وكانوا دايرين عليه حصار باش ما يخرجش يتباع، فيما بان لهم شي tanker ديالهم الا وشدوه. حنا لا، حنا ما كانش عندنا مشكل مع روسيا، كنا كناخذوا باثمنه تفضيليه سنوات وسنوات، وشركات المحروقات كتسرق في الشعب المغربي، سرقه ديال الشعب المغربي.